بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا معه إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهم بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاءوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلا فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تدبيرا عسى ربكم أن يرحمكم إن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للذي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم وتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلنا تفصيلا وكل إنسان ألزمنا طائره في عنقه ونخرج يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليه ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرنا تدبيرا وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا ما كان يريد العاجلة عجلنا فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلى مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيه من فأولئك كان سعيه مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عذاب ربك وما كان عذاب ربك مهجورا وانظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا ولا تجعل مع الله إلها آخر فتكون مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من رحمته وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفسه إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربك كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسط كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وكان ساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لولي سلطانا فلا يسرف في القتل انه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم الا بالذي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا بالعدل ان العهد كان مسؤولا واوفوا الكيل اذا كلتم وزنوا بالقسطاس المقتسم ذلك خير واحسن تاويلا ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي بالارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئا عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل ما لا إله آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى ما يكون علوا كبيرا تسبح له السماوات تسبح الأرض وما فيهن ومن شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذان مكرا وإذا ذكرت ربك في القرآن بعد ولوا على أدبار نفورا نحن أعلم بما يستمعون يستمعون إليك وإذا نجوا إذ يقول الظالمين تتبعون إلى رجل مسورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسيعودون إليك ثم يقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إلا بسم الله قليلا وكل عبادي يقول الذي يحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم وإن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بما في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داوود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبلغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان مقدورا وإن من قرية إلا نحن المهلكون قبل يوم القيامة أو ما عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثبوتا أننا كاتب مفسدا فضل بها وما نرسل بالآيات إلا تخفيفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا الذي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزمن طغيانا كبيرا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي فلئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحترقن ذريته إلا قليلا
قال فما تبك منه فإن الجنة جزاكم جزاء موفورا واستفزي من استطاع منه بصوتك واجلب عليه بخيلك وبرجلك وشارك في الأموال والأولاد وإنهما يد من الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يجزي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله وكان بكم رحيما وإذا مسكم ضر في البحر دل من تدعون إلي فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وقال الإنسان كفورا أفأمنتم أن يكسي بكم جانب البر يرسل حاسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أما أنتم أن في تارة أخرى فيرسل عليكم كاسب من الريح فيغرق بما كفرتم ثم لا تجد لكم به علينا به تبيا ولقد كرمنا بني آدم وحملنا في البر والبحر ورزقنا من الطيبات وفضلنا على كثير ممن خلقنا تبديلا يوم ندخل الناس بإمامهم فمن أوتي كتابه يمنه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا وما كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا ويكادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لم تأخذك قليلا ولن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لا تكناك ضعف الآيات وضعف المال ثم لا تجد لك علينا نصيرا ويكادوا ليستفدونك في الأرض من الأرض ليخرجوا منها وإذا لا يلبس خلافك إلا قليل سنة من قد أرسلنا قبلك مرة ولا تجد سنة طويلة أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل قرآن الفجر إن القرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة عسى أن يبعثك ربك مقاما محدودا وقل ربي ادخلني مدخل الصدق واخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وذهب الباطل ان الباطل كان زهوقا وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين خسارا واذا انعمنا على الانسان اعرض ونأى بجانب واذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكر فربكم اعلم بمن هو اهدى سبيلا ويسالونك عن الروح قل الروح من امر ربي وما اوتيتم من العلم قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي اوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضلك كان عليك كبيرا قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسماء تؤتي بالله والملائكة كبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترك في السماء ولن نؤمن لك حتى تنزل عليك كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل قلت إلا بشر رسولا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبصروا بشر رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بي خبير بصيرا ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد أولياء من دونه ونحشر يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم قلنا ما خبت زدناهم سعيدا ذلك جزاهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا إذا كنا عظاما ورفعنا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يرون الله الذي خلق السماوات والأرض وقادر على أن يخلق مثلهم وجعل مجال لا ريب فيه فأبى الظالمين إلا كفورا قل لهم قد من خزائن رحمة ربي إذا لا أمسكتم خشية الإنفاق والإنسان كدورا ولقد آتينا موسى تسعة بينات فاسأل بني إسرائيل إذ فقال فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإنا لأظنك يا فرعون مدبورا فأراد أن يستفيد من الأرض فأغرقناهما جميعا وكل من بعده بني إسرائيل يسكنون الأرض فإذا جاء الآخر جئنا بكم لفيا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآن فرقنا لذكر وعلى الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبل إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا كان وعد ربنا مفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزن خشوعا قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من ذل وكبير تكبيرا سورة كافي مكية بسم الله الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له وجها قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن حسنا ماكثين فيها أبدا وإن الذين كانوا دخلوا ولدا ما لهم به من علم ولا ليابا كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يكون إلا كذبا فلعلك باقي نفسك على آثارهم إن لم يؤمن بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا مع الأرض زينة لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإن لجاعلين مع لسيدنا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتنة على الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم باسم لنعلم أي الحزب سلم على اللبيس ومدى نحن نقص عليك نبأ بالحق إنا في نعمة برحمة ما نموتنا وربطنا على كل ميت قام فقال ربنا بسنا لن ندعو من دون الله لقد قلنا تنشدا هؤلاء قومنا اتخذوا من دون آلهة لولا يأتون على بسطان بين فما نزل ممن اتخذ كذبا وإذ اعتزلتموه ما يبني إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم برحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تدور عن ذات اليمين وإذا غربت تقرب ذات الشمال وهم في وجه من ذلك من هذه من يهدي فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا وتحت ما يقال فهم رقود من يقول بذات اليمين وذات الشمال وقال باسل بالوسط لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولا مليت منهم
رعبا وكذلك بعثهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا يوما بعد يوم قالوا ربكم قال بما لبثتم كفى بعث بيورك بهذه المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتوا برزق منه وليتلطف ولا يشرك بكم أحدا إنه من يذر عليكم يرزق في عيوبك في ملة من لن تفلتن أبدا وذلك أحسن علم ليعلم أن وعد الحق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرا فقالوا ابنوا على البنيان ربوا على بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيكون الصلاة رابعهم كلبهم ويكون خمس سادسهم كلب رجما بالغيب ويكون سبعة وثامن كلب كل ربيع على بعدد ما يعلم إلا قليل فلا تمارهم فيهم إلا مران دائر ولا تستفتي فيهم من أحد ولا تقل لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذ نسيت وقل عسى أن يأتي ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين أو ازدادوا جزاء قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربك بغداة ولا شيء يريد وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره مفرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إن هذا للظالمين نار أحاط بهم سرادقها وإن يستغفروا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أسرار من ذهب ولبسهم في ثياب خضرا من سود واستبرق متكئين فيها على الارائك نعم الثواب وحسن مرتفقا وضل لهم مثل الجنة جعلنا لآدم جنة من نعم وفافنا بنخل فجعلنا بينهم زرعا كلتا الجنتين آدم أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهم نارا وكان له ثمر فقال ليس أبي وهو يعد أن أكثر منك مالا وعبد نفرا ودخل الجنة وهو ظالم نفسه فقال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة وليردد إلى ربي لا جميع خير منها منقلبا قال له صاحبه وهو يعد أكفرت بالذي خلق من ثم منا ثم سواك رجلا لكنه هو الله ربي ولا يشرك فيه بربي هذا ولولا إذا دخلت الجنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليك مصباحا من السماء فذهب ذي سعيدا زلقا أو يصبح معه غرا فلا تستطيع له طلبا ويؤتى بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وخافية على الأشياء ويقول يا ليت لم أشرك بعبادة ولم تقل فئة ينصرون من دونه وما كان منهم منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا خير عقبا وضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما أنزلنا من السماء فأخرج به نبات الأرض فأصبح هشيما تضرعا وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا ومن سوء الجبال والأرض باردا وعشرا فلم نقاتل منهم هذا وأعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقنا أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا وأوتوا الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتى ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا ووجدت ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولى من دونه وهم لقد بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ مضلات ويوم يقول نادوا شركائي زعمتم فاتهم فلم يستجيبون وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنها مواقع ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وقال الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفر ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو تأتيهم عذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرا ونذيرا ويجادل الذين كفروا بآياتنا ليضلوا بالحق واتخذوا آياتهم وما أنزلوا هزوا وما نزل من كلمة ذكر بآيات الرفاع عنها ونسي ما قدمت يدا إن جعلنا لكم قلوب أكنة يفقهوا وفي آذان وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لا يؤاخذهم بما كسبوا أجل لهم عذاب بل لهم موعد لا يجد من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناها لما وجعلنا مالك موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البين أو مدين حقبا فلما بلغ مجمع بين الناس يهودا وفتح سبيلا في الأرض سربا فلما جاء قال لفتاه آتنا غدانا لقد لقينا من ثمر هذا نسبا قال أليس إذا بين لاستقرت بين يسرهم وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيلا في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثار ما كسبا فوجد عبدا من عبادنا آتانا رحمة من عندنا وعلمنا من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني شيء حتى أحدث لك من ذكرا فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرق قال أخرقت لي وغرق أهلها لقد جئت شيئا قال لما أقل لكم إنك لن تسمع صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تؤاخذني من أمري يسرا فانطلق حتى إذا لقي غلام فقد قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد شئت شيئا نكرا صدق الله العظيم آمين.